السلام عليكم خاوتنا، كيما عودناكم وش يكون عند الوزارات العرايس باذن الله انا نحط لكم. انا متواجدين في شراقه في القرية داخل بازار الجنه. عندنا housse fauteuil يعني السبعة والخمسة وال L. هاوليك عندنا L هكذا 550، اللي عندها ال L كانوا موصينا وكذا. هاوليك L 550 الف، يعني مش تاع خمس بلايص هذا. سومه ما شاء الله، les couleurs كاين في ال L، وعندنا هكا في ال cinq ثاني. رضوان، واش عندنا ثاني؟ عندنا في ال cinq. هذا ال cinq. هذا خمس بلايص ثاني، واحد. ثلاثة. واحد واحد. واحد واحد. اي والله، هذا يجي واحد تاع ثلاثة هكذا وواحد واحد، خمس بلايص 550. فيه ال rose. يعني ما شاء الله فيه ال rose. وش فيه les couleurs؟ واش دخل فيه les couleurs؟ دخل فيه الباج، فيه ال rose. فيه هذا الباج هذا. فيه ال motif هذا، فيه les motifs ما شاء الله. هذا 550، هذا تاع خمس بلايص. ثاني فيه motif هذا. فيه ال motif هكا، يعني الله يبارك دخلوا les motifs ما شاء الله، les motifs كامل ما شاء الله. كاين gris. كاين في ال gris ثاني. كاين gris. إيه، هادو تاع les fauteuils في ال L في ال cinq، يعني ربي يبارك ما شاء الله. والسومه ثاني 550 الف، سومه ما شاء الله. عندنا housse كرسي ثاني كما عودناكم، كل ما يكون جديد باذن الله عند الوزارة انا نحط لكم. دخلنا ثاني هذا. تاع تاع كراسة ستا، ايه بلا جلال هذا ما فيش الجلال هذا، الله يبارك. والسومه تاعو ثاني ما شاء الله 630 الف. les couleurs دخلونا les couleurs، الله يبارك، les couleurs ربي يبارك ما شاء الله، même les motifs تاعهم. شو ال gris فيه deux motifs. اه ال gris في هذا motif، في هذا motif، les motifs الله يبارك، même qualité تاع قماش ثاني ما شاء الله تاعو. فيه في ال vert ثاني، في ال foncé، بغات حاجة foncé هكا ولا كوزينه تاع دايما مليحة حاجة foncé فيها. شاء عليك، الله يبارك، les couleurs ما شاء الله. عندنا ثاني بالجلال 250 الف، عندنا تاع بالجلال ثاني، دخلونا les couleurs ثاني شابين. هذا هاوليك بالجلال 250 الف، هاوليك يجي كيفاش يجي داير 250 الف، 6 250 الف، سومه ما شاء الله، الله يبارك. عندنا ثاني طرشونه 6 ب 20000، تاع 6 ب 20000. تاع كل يوم. ايه تاع كل يوم، هاليك 6 حبات 20000، يعني les couleurs ما شاء الله، 6 حبات 20000 هايلة، والكبيرة تاعها 40000، ثلاثة حبات 40000. les couleurs ما شاء الله. تجوا للحانوت باذن الله وتخيروا، مرحبا بكم. انا متواجدين في القرية داخل بازار الجنة en face بلديه. عندنا ثاني سربيته عندنا تاع 220 ثاني، دخلت les couleurs الله يبارك. même افتح لي وحده يشوفوها. هذه 6 220 الف، سومه ما شاء الله، même qualité تاعها ربي يبارك ثاني ما شاء الله، la qualité تاعها بزاف شابه هذه. تجي كبيرة ماشي صغيرة ولا هذه، même la matière تاعها. الله يبارك. couette عندنا 270، 380، تاع 350، عندنا couette كاينه، les couleurs كامل شابين، les modèles جدد. les poufs. les poufs ثاني هم ليك 100000. les couleurs واش باقي لنا؟ بقتنا ال rose وال grenat، يعني خلاصونا في الباج كدا خلاصو. عندنا هذا الموديل تاع 10000، هذه تجي فوق les poufs، هاي ليك هذه 10000 الحبة. شوف كيفاش تجي فوق البوف، يعني ما شاء الله، هاي ليك مخدومة les poufs هذوما 10000. هاك les couleurs فيها، les couleurs واش حبيتو، هاي ليك حبه 10000 تجي فوق، تحط فوق البوف هذه، يعني سومه هايلة. هاي ليك 10000، سومه روعه ولا اروع، هاي ليك 10000. عندنا تاني منظمات هام لك تاع 160 الكبيره، عندنا الصغيرة هكا تاع 150 الف، وعندنا هذا الموديل تاع 55، تاع 50 الف ولا كيف. هاي ليك 50 الف، شوف فيها 3 pièces 150 الف، فيها les couleurs، يعني الله يبارك. هذا كي تجوا للحانوت وتخيروا، même les motifs فيها الله يبارك، يعني ما شاء الله. عندنا ثاني les tringles تاع 95 الف، اي كاينه، هاي ليك كاين les couleurs. هذا باقي لنا تاع 95 الف، هاي doublé 95 الف، وعندنا تاع 130 الف، عندنا ثاني تاع 150 في 3 متر تاع الصالون، يعني ما شاء الله. ثاني عندنا البساط زوج ب 190 الف، سومه ما شاء الله. واش دخلنا ثاني؟ ايه ال bâche تاع البالكون دخلنا، الله يبارك، 60000 bâche في الشباب، les couleurs خير كبير، الله يبارك ما شاء الله، 60000 اي سومه ربي يبارك ما شاء الله، في متر ونص على زوج وعشرة. les couleurs كاين رضوانه، les motifs تاعو بزاف شابين، شوفهم لك les motifs تاعو الله يبارك ما شاء الله، 60000 سومه ثاني الله يبارك، même خدمة la qualité la finition تاعو ثاني ربي يبارك ما شاء الله. فيه les couleurs. سربيته تاع 45000 كاينه تاع الاولاد، هاي ليك 45000 تاع البحر، فيها les motifs الله يبارك. كي تجوا للحانوت باذن الله وتخيروا واش يعجبكم، 45000 سربيته تاع البحر. ال motif تاع ال bâche هاولي كاين فيه les motifs، فيه les motifs خير كبير تاع 60000، يعني les couleurs كاين الله يبارك ما شاء الله، même qualité في الشباب في الخشين، هاوليك ما شاء الله 60000. عندنا ثاني مخده تاع 35000، زوج حبات 35000، les couleurs كامل شابين، دخلوا les couleurs الله يبارك ما شاء الله. عاملك les couleurs تاعها. ربي يبارك، زوج حبات 35,000 سومه، ما شاء الله. même la finition تاعها ربي يبارك ما شاء الله. هاي ليك تاع البرية هذه، شو الله يبارك، خدمة ربي يبارك ما شاء الله. 35,000، زوج حبات 35,000. les couettes هاي لك les couettes، خصو les couettes، les couettes كاين، les couettes كاين خير كبير. كي تجوا للحانوت باذن الله وتخيروا وش يعجبكم. عندنا ثاني les sorties de bain كاين، الله يبارك، les sorties de bain عندنا خير كبير تاع 370 او موديل هذا ما شاء الله. هذا تاع العرايس، حاجة في السام، 370 الف، سمتو ثاني بزاف شابه. les couleurs فيه ما شاء الله، شوف les couleurs تاعو ربي يبارك، كامل شابين les couleurs كامل، الله يبارك يعني ما شاء الله. عندنا les modèles ثاني تاع drap، دخلنا couvre-lit، les couvre-lits تاع 700 ثاني، هذا قوه، هذا couvre-lit يعني ربي يبارك ما شاء الله، خدمته ان شاء الله يبارك ما شاء الله. 700 سومه ثاني ما شاء الله، سومه 700 الف، في 6 pièces، ربعه مخايد و drap وال couvre-lit، ربي يبارك، 700 الف. sortie de bain عندنا les modèles تاع 400، عندنا هذا الموديل هذا ربي يبارك ما شاء الله، qualité شابه، même قماشو بزاف مليح، وفي ال simple ثاني رايح لل simple، حاجة ما شاء الله، 450 الف. عندنا les modèles كاين الله يبارك ما شاء الله. عندنا في ال drap، drap 6 pièces. انا متواجدين في القرية داخل بازار الجنة en face البلدية ومع الوزارة باذن الله، كل يوم جديد والسومه ثاني ربي يبارك ما شاء الله. دخلنا drap، drap ما شاء الله، drap فيه 4 pièces، ربعة مخايد، la housse و drap، تجي على الماطله متر و60، و les couleurs الله يبارك، يعني les couleurs كامل جديد، حاجة في ال simple ربي يبارك ما شاء الله. رضوان افتح لنا هذا، شوفه هذا تاع النحلة هذا روعه هذا. افتح لنا برك، شوفوا دوك نتاعكم drap مخايدو كيفاش مخدوم، خدمة ما شاء الله. les couleurs خير كبير تاع les couleurs، كي تجوا للحانوت وتخيروا. هاوليك ما شاء الله drap بزاف شباب، هاوليك فيه ربعة مخايد. افتح لي برك مخايدو، هاوليك فيه زوج في ال uni هكا، يعني ما شاء الله. même la finition ثاني ربي يبارك ما شاء الله. هاوليك خدمة زوج هكذا، شوف qualité تاع قماش بزاف شابه، فيه la housse وفيه ال drap، la housse تاعو متر و60، وال drap ثاني ربي يبارك بزاف شباب، يعني في ال uni حاجة شابه هايلة في ال simple. افتح لي باقي شوردوان، ها ليك 140. شو drap ما شاء الله، شو drap الله يبارك، في الوافي في الكبير، 140 الف، 6 pièces 140 الف سومه ما شاء الله. قماشو بزاف شباب، هذا قماشو ما شاء الله. هذا كي تجوا للحانوت وتشوفوا باللي يعجبكم ما شاء الله. drap 50,000، drap زوج مخايد 50,000 يعني ما شاء الله. ثاني هذا تاع دايما drap زوج مخايد 50,000. les couleurs فيه خير كبير، les couleurs كي تجوا للحانوت باذن الله تشرفونا في الحانوت وتخيروا les couleurs يعني ما شاء الله. دخلنا drap هذا cadeau ما شاء الله، هذا ثاني cadeau ربي يبارك ما شاء الله. les couleurs فيه خير كبير، 140,000. لي كيفاش يجي تديه cadeau وربي يبارك، 140,000 drap ما شاء الله، مخايدو كبار، la housse و drap 4 pièces 140,000، يعني شو الله يبارك ما شاء الله، 140,000. les couleurs فيه les couleurs الله يبارك، les couleurs ما شاء الله. كي تجوا للحانوت وتخيروا باذن الله مرحبا بكم. عندنا شورى تاع 120,000، عندنا هذه ثاني تاع 120,000، ست مخايد وثلاث مطارح، يعني الله يبارك. زدنا جبنا لكم les couleurs، les couleurs زدنا وفرنا فيها les couleurs ربي يبارك ما شاء الله. ايه هاي ليك الله يبارك ما شاء الله. زيد ورينا شو هذا الموديل. عندنا ثاني دخلنا ثاني housse تاع matelas، غلف تاع matelas بال fermeture، حوستوا عليه بزاف، تاع ال matelas متر و60، متر و60. ورينا تاع ال matelas متر و60. هذه ال matelas تجي داخل فيها fermeture تاعها، هاي ليك كيفاش مخدومة، هذه باش matelas ما توسخ ما والو، الله يبارك. شوف الله يبارك، توصيل 58 ولاية، توصيل كاين توصيل. شوف هذيك ال matelas تجي داخل ما شاء الله، matelas متر و60، هاي 100,000 سومه ما شاء الله. وكاين تاع بلاصة. تاع بلاصة ثاني هايل، تاع بلاصة 45,000، تاع بلاصة ثاني بزاف شباب، هاوليك 45,000. هذا ثاني تجي ال matelas داخل fermeture ما شاء الله، ال matelas ما توسخ لك والو، هاي ليك 45,000. les couleurs خير كبير الله يبارك. ما فيها les couleurs بزاف les couleurs. شو الله يبارك يعني ما شاء الله. مرحبا بكم اللي شراو عاودوا ولاو، مرحبا بكم خاوتي. عندنا ال drap ثاني، او لك ال drap في ال deux places، كاين في ال une place تاعو ثاني، place ونص ثاني كاين الله يبارك ما شاء الله، 75,000. Les couleurs 75,000، les couleurs كامل جدد، كاين تاع كبار، كاين تاع البنات صغار، كاين بزاف شباب. عندنا ال drap هذا رضوان تاع اللي خدا ال rideau تاعو تاع البنات، مازال ما دخلناش تاع الاولاد، normalement غدوه يجي. عندنا ال drap بال rideau تاعو كلش 180,000، 6 pièces 180,000. عندنا في les motifs كاين خير كبير تاع les draps، الله يبارك. Les modèles كي تجونا للحانوت باذن الله وتخيروا. عندنا هكا les nappes تاني كاين، الله يبارك، يعني كاين خير كبير تاع les nappes. شوف، كاين تاع 50,000 ثاني ما شاء الله، كاين هكذا فيه 5 pièces هذا 330 complet، حاجة شابه بزاف. عندنا هذا الموديل هاوليك 170,000 ثاني 3 pièces ما شاء الله. عندنا هذا الموديل ثاني في ال trois pièces هذا ثاني، الله يبارك، 170. عندنا les modèles كاين خير كبير. كي تجوا للحانوت باذن الله وتخيروا، مرحبا بكم. كاين drap بناتي، كاين drap هاوليك، drap بال rideau تاعو، غادي يكون ثاني les motifs، drap بال rideau تاعو في 6 pièces 180,000، سومه ما شاء الله. شهره ثاني، عندنا خير كبير تاع شهره، الله يبارك ما شاء الله، qualité تاع قماش حاجة شابه. هذه كي تجي للحانوت تعرف علاش 140. même خدمه، شو خدمه، ربي يبارك، بال cordon، حاجة شابه في القماش في الخشين ما شاء الله، 140 الف سومه، ربي يبارك ما شاء الله. عند الوزارة باذن الله كي تدوا سلعتنا، ربي يبارك ما شاء الله، تنور الدار ثاني، والسومه ثاني هايلة ما شاء الله، ثاني سومه ربي يبارك. عندنا ثاني les couvre-lits، عندنا les modèles رضوان، les couvre-lits عندنا خير كبير. عندنا ال housse تاع بلاصة بلاصة 60000 بالمخايد، 60000 بمخده، 60000 تاع بلاصة ونص، وعندنا وحدها 40000، تاع وحدها ثاني 40000. كاين les couleurs، الله يبارك، les couleurs كاين خير كبير. كي تجوا للحانوت باذن الله وتخيروا كامل شو يعجبكم، تحبوها بالمخايد في ال deux places 80000، بلا مخايد 60000، مرحبا بك. 50000 بلا مخايد، 50000، housse وحدها 50000، سومه ما شاء الله. عندنا les couvre-lits شو تاع الاولاد 110000، الله يبارك. عندنا واحد les motifs، ربي يبارك، كاين شو الله يبارك ما شاء الله، شو الله يبارك ما شاء الله. هذاك 115، même qualité تاعو شابه. كاين تاع هذا 130 في الخشين تاعو 130 الف. هذا عندنا les motifs تاع ال drap كاين، تاع ال couvre-lit كاين، ربي يبارك ما شاء الله، مرحبا بكم. شو ما شاء الله 220 الف، même بزاف شباب، هذا خفيف يعني ما شاء الله. تاع 200 ثاني روعه، تاع 200 الف في ال deux places، تاع 200 الف روعه، ربي يبارك ما شاء الله. تاع 180 كاين les modèles، انا جايب لكم بزاف les modèles. هذا كي تجوا للحانوت باذن الله وتخيروا، مرحبا بك. صلايه تاع 50 في الحجاج هاي لك، ربي يبارك ما شاء الله، الصلايه ما شاء الله. عندنا تاع 80,000 كاين، حصيره تاع البحر تاع 15,000، هذه هاليك حصيره عوم وخليها في البحر يا خويا، خلي واحد اخر ثاني يستعملها. 15 mille، ها جوز بها نهار وخليها تدي منها دعاوي الخير ثاني. هاي لك ما شاء الله 15,000، 15 mille، ما تشريش قهوة تشري حصيره، شو الله يبارك. هم انت وجارك. والله غير ما شاء الله 15,000 هاي لك سومه ما شاء الله، 15 mille، ربي يبارك، هايلة جوز بها صيفه ما شاء الله، 15,000. عندنا ثاني موديل تاع 40,000، عندنا تاع 40,000 كبيرة عليها، عندنا تاع 40,000 ثاني، ربي يبارك ما شاء الله. شو تاع 40,000؟ تاع 40,000 الله يبارك، يعني ما شاء الله، هذه تاع 40,000 خشينه ما شاء الله، فيها les motifs كاين bien sûr. كي تجوا للحانوت باذن الله وتخيروا. عندنا ثاني الفاليزا 5 pièces 950,000. عندنا تاع salle de bain تاع 50,000، عندنا salle de bain 3 pièces 50,000، des chandeliers تاع 150,000 كاين، الله يبارك ما شاء الله، كاين خير كبير. كي تجوا للحانوت باذن الله وتخيروا سلعه كاين، كي تشقاو عندنا باذن الله عند الوزارة كاين، الله يبارك ما شاء الله، كاين الخير. تاع 10,000 تاع les poufs هامليك، les couleurs كاين، les couleurs كاين بزاف les modèles. هذا كي تجوا للحانوت وتخيروا باذن الله كاين، الله يبارك، كاين خير كبير. عندنا تاع كوزينه، ورينا واش كاين كوزينه. عندنا الموديل deux pièces 80. تاع 80 هادو ما شاء الله، هادو ثاني ربي يبارك qualité، هذه في الخشين و même في الكبيرة في الوافي ثاني. كاين trois pièces هكذا 80. 3 pièces ثاني 80,000 ثاني ما شاء الله، هذوما تاع 80,000 ثاني، الله يبارك ما شاء الله، كاينه ربي يبارك. كاين تاع الكوزينة عندنا les choix فيها بزاف، كاين. عندنا ثاني، دخلنا ثاني موديل تاع 50,000، خلاص هذه الموديل تاع كوزينه 3 pièces 50,000. هذا واش بقى لنا، خلاصونا les couleurs، بصح باذن الله تكون. زيد واش عندنا تاع salle de bain تاع 50,000، هاي لك salle de bain 3 pièces 50,000، عندنا فيها les couleurs، خير كبير تاع salle de bain هاي ليك ما شاء الله. كي تجوا للحانوت باذن الله عندنا les motifs ربي يبارك فيها، les motifs كاين تاع salle de bain، les motifs ما شاء الله. هذا كي تجوا للحانوت باذن الله تخيروا كامل واش يعجبكم، مرحبا بكم. انا متواجدين في القرية داخل بازار الجنة en face البلديه. زربيه تاع 120 ثاني كاين، des chandeliers تاع 110,000، جبنا منهم les couleurs. Les couleurs عاودنا جبنا منها هذه في première. هذه شوف ال tapis تاعها ربي يبارك في الكبار، même la qualité تاعها تاني ما شاء الله، qualité تاعها ربي يبارك ما شاء الله. هاي ليك فيها les motifs، les couleurs، فيها خير كبير، يعني ربي يبارك ما شاء الله. les motifs كاين كي تجوا للحانوت باذن الله تاع 50,000 ثاني. هاي يعرضوك ولا des cadeaux، ها 50,000 وحنا هنيناك من ال procès. شو الله يبارك، 50,000 تهنيت من ال procès ديالك. زربيه تاع الدراري 80,000 ثاني كاينه ما شاء الله. les couleurs كاين الله يبارك، كاين خير كبير تاع 80,000. هذه tapis تاع الاولاد. مرحبا بكم، وانا متواجدين في القرية داخل بازار الجنة en face البلديه. والسلام عليكم ورحمة الله.